معكم فيديو جديد. اليوم غادي نحاول نهضر على شهادة الخطوبه. donc شهادة الخطوبة اللي هذا الفيديو اللي غادي يكون في اقل من دقيقه. غنحاول في هذا الفيديو انني نهضر على شهادة الخطوبة باعتبارها شهادة كتثبت يعني الطبيعة الاجتماعية ديال الشخص، يعني واش انه عازب او متزوج او مطلق او انه ارمل. donc هاد الوثيقة هذه هي اللي كتعطيك الحالة الاجتماعية ديالك بصفة عامه. بالنسبة للوثائق اللي ضرورية اللي غادي تحتاجها، اول حاجة شهادة او فوتوكوبي من البطاقة الوطنيه، شهادة النسخة ديال عقد الازدياد، وكذلك تصريح بالشرف. donc هادشي كامل كتزيد عليهم جوج ديال الشهود اللي غيمشيو معاك واللي غادي يحاولوا انهم يعطيو الاثبات ديالهم بانك الوضعية الاجتماعية ديالك، بالاضافة الى الصور اللي كتثبت الهوية ديالهم، وكذلك بالاضافة الى وثائق اللي تتكون استثنائية. في حاله انك ارمل غتكون حاله يعني الوفاه، كذلك في حاله الطلاق غتكون شهادة الطلاق، وكذلك هادشي كامل كتجمعو وكديرو في واحد الظرف، يعني في واحد l'enveloppe، وبالتالي كدير الاقرب يعني مقاطعه اللي غادي تحاول انها تعطيك sur place شهادة.